معكم خوتي المتابعين. المهم غنشارك معكم الحلوة ديال الماكينه. عندي جوج البيضات، واحد la vanille، وعندي هنايا كاس السكر ناقص، كاس السكر د اتاي نشربو بها اتاي ناقص شويه. المهم سكر glacé عندي، ماشي سكر طحنتو بيدي هذا، فهمتي. وكاس د الزيت عاود ناقص شويه، ها هو فين هو. المهم واحد الحامضه، وواحد شوية الجنجلان، وشوية حبه حلاوة عندي باش كيعطي المذاق لذيذ الصراحة الله. والطحين عيني وميزاني، والخميره غنعمل غير الخميره هذه، ولا كانت الخميره حمراء يعمل واحدة. المهم انا غنعمل غير النص د هذه، والطحين عيني وميزاني. وبقاو مع دابا ان شاء الله غنخلط وغنرجع معاكم. المهم جمعت المقادير كاملين هنا. المهم بدات تشوفوا معايا، خليت الجنجلان نافع والله خلي دابا عاد عندي هذا الجنجلان. ايوا عندي في الخميره والطحين، بسم الله على بركة الله. غنخلط هذا الشيء هذا الجنجلان وهذا النافع. ودابا ضفت الطحين، ودابا عندي في الخميره، انتم كتشوفوا معايا عملت عين نص ديالها انت شي كاملة، وغنخلط. وهذه هي العجينة ديالي، ما هي خفيفة بزاف ما هي ثقيلة بزاف. المهم ماشي قاصحة، عاي كيجيبكم الله كتبان قاصحة، هي رطبه الصراحة الله. باش تجي دابا الحلوة هي هذه الماكينة ديالي، غنطلع نعدل بها الحلوة، نعدل بها كيكيس، هذا كيسمى كيكيس ديال الماكينة. المهم هانتم كتشوفوا معايا عمرت لا دقمه. دابا غنبقى نلوي فهمتي، وهي كتخرج وانا كنقطع بالمقص وننزل في الصينية. المهم بكيتو معايا ان شاء الله انا غنبين معكم واحد الصينية حشيتها. المهم هانتم كتشوفوا معايا هاد الحلوة اخوتي، عندي هذه بالقليبات وهذه بالماكينه، وحيتاش كتجي مهرمشه واحد المذاق ديالها يا سلام يا سلام في الدقم. المهم بقاو معايا ان شاء الله، ما يعطي النول ديالها يكون ذهبي ان شاء الله، ما غنخليهاش تحرق، انا نحديها. والمهم خليتها. المهم كما كتشوفوا هذا هو النويل ديالها، ماشي محمرة بزاف وماشي. المهم انا كتشوف النول مذهبه، كتعطي واحد النويل واعر يا سلام. وبقيتو معايا ان شاء الله، راني عن نشوف واحد الحلوة واحدة معاكم كيفاش كتجي. المهم مقرمله الصراحة الله، بحال مذاق احسن من مذاق الكيكس، واعرة الصراحة الله. هانتم كتشوفوا معايا وحده كيفاش جات. المهم شفتوا معايا دابا بلاتي ان شاء الله غنوجدها في التبصير، وعاد تشوفوها معايا في التبصير كيفاش جات مصطفه قليبات. والحلوه عاوتاني الماكينة وهي اللي طويلة. ايوا خليتكم التعليق ديالكم. المهم تنساوليش ال like و abonner، وزيدوا شجعوني. كنقول لكم شكرا اللي كيدخل عليا وكيعطي لي شي تعليق مزيون، شكرا بزاف. المهم الله يرزقو ما يتمنى. المهم كنشكركم بزاف بزاف بزاف، كنقول لكم شكرا بزاف، الله يرزقكم ما تمنيتو في الحياة ديالكم ان شاء الله.